السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكيد عرفتوا هذا الشيء اللي شفتوه. هذا الفريق ديال جمهورية المنتخب ديال جمهورية العجاج والقياطن في الجزائر المرة الثانية كيدير مقابلة مع شي منتخب ديال الجزائر. راكم شفتوا الاستقبال كي داير والحفاوة شيء مخجل. وهذه أنا صراحة أنا الشيء ما تيقلقنيش، الشيء كيعجبني، لأن كل ما نقوله على أننا المغرب دولة محترمة وشعب محترم في مواجهة دولة غير محترمة وشعب غير محترم. لأن هذوك اللي كانوا في الملعب راه الشعب الجزائري، باش ما يجيش شي واحد راسو مربع من المغاربة أصحاب خوا هذوك اللي كانوا كيخرجوا بالبرارد وكعب غزال. ها انتم شفتوهم في الملعب عن عامر عن بكرة أبيه. إذا لو أنه كان فعلا شعب كانوا خوتكم ما يمشيوش. علاش؟ لأن ملي تيقول لك على أنهم شعب حر وأنهم ناس تيقدوا يقولوا لا. أنا دائما تنطرح عليكم السؤال صحاب خوا ملي كتقولوا لنا لا الشعب الجزائري شعب مزيان وشعب طيب وهذوك راه غير الحكومة. دابا هذوك اللي في الملعب حكومة، هذوك جزائريين على الأقل. كنا تنقول لكم ودي نطلب منهم أضعف الإيمان هو أن تبرأ إلى الله مما تفعله حكومتك. أنت دابا لا تبرأ إلى الله بل تجتهد وجيتي حاضر وهز الأعلام ديال دولة العجاج والقياطن حكاية في المغرب. إذا النموذج اللي موجود في الجزائر هو ذاك اللي شفتوه في الملعب. إذا كانوا شي ناس مزيانين راهم استثناء، والعلماء تيقولوا لك أن النادر لا حكم له، الاستثناء لا حكم له. لأن هاد الناس القاعدة العامة هما دوك اللي شفتوهم في الملعب. لأن ديما كيجيني شي مغربي راسو مربع يقول لك لا ناس خوتنا وحبابنا وتربطنا بهم ذاك الروابط. الروابط لأن هنا كنهضروا راه ملعب كبير، آلاف ديال البشر تما تكون متجاوزة واحد 50,000 ولا 60,000 ولا 40,000، رقم كبير. لو أن الملعب يستوعب كتر كرة دخلوا كتر. إذا ربي كيفضحكم ويفضحهم، الله يفضحكم ويفضحهم. إذا كلامنا صحيح أنهم على قلب رجل واحد، بحالهم بحال الحكومة ديالهم. كون غير شي مقابلة مهمة جبتوا مرتزقة ولعبتوا معهم وخصكم تسمعوا التصريحات ديال اللاعبين. إذا رسالة واصلة واضحة جدا. باش ما قلت لكم مرة أخرى ما يجيني شي مغربي مصحاب خوا غنشتف عليه، قسما بربي تنشتف عليه. ها انتم كتشوفوا. المؤسف والشيء الذي المخجل هو أن وأنا أشاهد هذا الفيديو استرجعنا في داك الشيء اللي وقع سنة 1958. نفس السيناريو، السيناريو يتكرر، ولكن الأصيل أصيل وقليل الأصل قليل الأصل. في 1958 المنتخب المغربي، منتخب الدولة المستقلة العضو في الأمم المتحدة والمنخرطة في الفيفا اللي هي المملكة المغربية، استضافت المنتخب ديال جبهة التحرير الجزائرية ولعبوا معهم. ونزلت علينا الفيفا بضغط من فرنسا ومن حلفائها بأن المغرب توقف سنتين، وقفته الفيفا من 58 حتى نهاية 60 فقط، لأن المغرب أصر المغرب على أنه يلعب مع هذا الفريق في الوقت اللي مجموعة ديال الدول العربية رفضت أنها تأخذ هذا الموقف الرجولي، ومنهم مصر ومنهم مجموعة ديال الدول العربية. خوتهم وأشقائهم المصريين دابا الآن اللي كيزايدوا علينا بهم في ذاك الوقت رفضوا أنهم يستقبلوا فريق أو منتخب جبهة التحرير الجزائرية في حين وتونس وكلهم الاتحادات ديال الدول العربية ولا اتحاد واحد ولا الأفارقة، لا الاتحادات الإفريقية ولا العربية شي واحد فيهم قبل أنه يجري مقابلات مع منتخب جبهة التحرير الجزائري. إلى المغرب شو التاريخ كدير، التاريخ المشرف، التاريخ الذي ترفع له القبعة، التاريخ المحترم
ديال الشعب والدولة المغربية. ها هو التاريخ يكرر نفسه أو يعيد نفسه، ولكن في نسخة وسخة، في نسخة حقيرة، في نسخة فيها قلة الأصل وقلة العفة. نحن كنا ندعم تحرير الشعب الجزائري، والجزائر الآن يدعمون تقسيم المغرب. يعني العقل الإنساني والفطرة السوية عند الإنسان ما تقبلش هذا الشيء. هذه رسالة للمغاربة أصحاب خوا والمطبلين والمنبطحين، وسميكم المنبطحين. كل مرة كيجيكم الرد، باش ما يجيش شي واحد راسو مربع يقول لك لا خوتنا الجزائريين. شكون اللي خرج يستنكر؟ شحال من واحد؟ حسبوا 3 ولا 4 الناس. لو أن المغرب ركزوا معايا أخوتي المغاربة وأخواتي المغربيات، لو أن المغرب مثلا دابا دار المقابلة لعب مع المنتخب ديال إسرائيل، عرفتي شحال ديال المغاربة حتى مغربي ما غيدخل يلعب يتفرج في التيران. كلهم متأكدين أن المغاربة حتى دوك اللي مع إسرائيل غيستحيوا يدخلوا للملعب. وتنقولها لكم المغاربة الملعب غيكون خاوي. هذه إذا قبل المغاربة واللاعبين ديالنا المغاربة اللاعبين ديالنا، رغم أننا عندنا اتفاقية وعندنا مع إسرائيل، اللاعبين غيرفضوا، أما التيران ما غيدخل ليه حتى واحد. شو الفرق؟ فرق في السرعات، فرق بين الناس اللي عندهم تاريخ وعندهم حضارة وعندهم أخلاق، وبين لقطاء التاريخ، لي كلونديستان دو ليستوار، لي ريسكيور دو ليستوار. ثقافة بني عداس لا أصل ولا أخلاق. لأن على الأقل إذا دخلت واحد الجماعة، تخرج واحد الجماعة تكون عندها رجوع تقول من لا اش دخلنا في هذا الشيء، احتراما للشعب المغربي. إذا تفرجوا. ثم أعود إلى الأشقاء المصريين. في الوقت اللي ديتوا انتم كأس إفريقيا كنتوا لاعبين غير انتم وجيرانكم، انتم وأثيوبيا والسودان اللي كانت جزء حتى الحدود 58 أو 56، راه كانت جزء من مملكة، كانت مثل مملكة مصر والسودان ودارفور وكردوفان. هذا هو الاسم التاريخي لمملكة مصر. حتى الحدود فاش كتلعبوا وانتم تلعبون كاس افريقيا كانت السودان، يعني كنتوا لاعبين انتم واثيوبيا، لان السودان كانت الى وقت قريب قبل ما تلعب ديك البطوله كان جزءا من مملكه مصر، رحم الله الملك فاروق. اذا في الوقت اللي كانت مصر تتلعب والان يجيو يحسبوا لنا عندنا 9 ألقاب 8 ألقاب 9 ألقاب، كنا نحن نعاقب من الفيفا. وانتم ديتوا كاس افريقيا 59 كنتوا لاعبين غير انتم بيناتكم، ربما كون حضرناكم ديناها لكم. انتم كتلعبوا كاس افريقيا وكتراكموا الكؤوس، ونحن كنا معاقبين من الفيفا ايها الاشقاء المصريون، فقط لاننا اصررنا على ان نستقبل منتخب جبهة التحرير الجزائرية. هذه باش لهذا نحن احسن منكم، لهذا نحن ارقى منكم. تاريخ مشرف، مواقف مشرفة، مواقف رجولية نباهي بها الدنيا. أعطوا شنو عندكم الآن؟ أنتم تستقبلون مجموعة من المرتزقة لتقسيم المغرب، وسننتصر عليكم إن شاء الله. والله إننا لمنتصرون، ليس بقوتنا ولكن بأخلاقنا. بأخلاقنا غننتصر، لأن البقاء للأصلح. البقاء ليس للأوسخ والأنتن والأحقر، لا، التاريخ يؤكد أن البقاء للأصلح، البقاء للأرقى، البقاء للأكثر خلقا، اللي هم احنا المغاربة. نحن أشرف منكم. هذه رسالتي للمغاربة الطبالة أصحاب خوا وللجزائريين. هذا أصلكم، هكذا تتعاملون. وإحنا 1958 كنا معكم، وهذا كان نابع من أخلاقنا، لم يفرض علينا أحد. ووقفنا في وجه العالم، في وجه فرنسا وفي وجه الفيفا، وتقبلوا العقوبة. الحمد لله على نعمة المغرب، نتشرف بها، ولا عزاء للأوساخ وللنتانة. السلام عليكم.